السلام عليكم اخواني اخواتي، فضلا وليس امرا. المرجو منكم مشاركة في القناة الرسمية لبني ملال على يوتوب، وتشجيعنا على بذل المزيد من المجهودات لنشر فيديوهات وصور مدينة بني ملال، وذلك عن طريق الضغط على زر الاشتراك. صور فيديوهات لايفات على المباشر تخص المدينة، كل ما يتعلق من أخبار ومشاريع وجديد مدينة بني ملال.